بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أردت الذين كفروا فكيف كان نكير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين فإنا نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أم نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين
ما أنتم إلا بشر مثلنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء ما أنتم إلا قالوا يا ويلنا قالوا ربنا يعلم قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا كذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم فإن لم تنتهوا وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولا أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم الذين آمنوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا مس الناس دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق
ليكفروا بما آتيناهم فتمتع فسوف تعلم أم أنزلنا عليهم سلطانا نتكلم بما كانوا وإذا ألقوا الناس رحمة كرهوا وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. كلا إنها لظى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى فجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم بعذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم بفروجهم حافظون صدق الله العظيم.